مساء الخير. احنا عندنا دلوقتي هنشرح علبه نازله جديده معانا الاسبوع ده، الفريتش سمارت. دي علبه خضار بتعمل بنفس طريقه العمل بتاعه الفنت سمارت اللي هم العاديين، بس اللي عندنا الاختلاف ان مفيش مؤشر في الغطا، لكن في بدلهم الزرارين دول. الزرارين دول هما بالظبط بيعملوا نفس المعامله بتاعه المؤشر اللي بيكون في الغطا في الفنت سمارت. الزرارين دول لو انا قفلت واحد وفتحت التاني فده معناه ده كده مفتوح هنا، فده معناه ان ده كأنك بالظبط التهويه متوسطه. لكن لو قفلت الاتنين كده مقفولين فده معناه ان مفيش تهويه خالص. لو انا فتحت الاتنين فده كده اكتر تهويه ممكن تدخل للخضار. شكلها مختلف لانها من تحت فيها التعريجات دي مش متقسمه 4 زي الفنت سمارت. التعريجات دي علشان خاطر بتحجب الميه من الخضار، انت بتحطي الخضار بطريقه عموديه عكس الخطوط الرأسيه اللي هي موجوده في العلبه من جوه.